السلام عليكم ورحمة الله، أهلا بكم في هذا الفيديو الجديد. وغادي نحاول نعطيكم الأثمنة ديال السلعة يعني الكاواتشو، الصباغة ديال الخيال stico. وغادي نبداو بالصباغة ديال préparation، وغادي نبداو ب l'enduit. L'enduit فيه جوج ديال الماركات، فيه ال première وفيه ال deuxième. ال deuxième كيدير 100 درهم، ال première كيدير 130 درهم، 125 درهم. صباغة ال vinylique الكاملة يعني السطل ديال الكاواتشو ديال 30 كيلو، غالبا ال deuxième كيدير 330، 340، 350، ال première كيدير 500. غالبا هادو هما الأثمنة باش كيتباع الكاواتشو. الصباغة ديال الخيال السطلة الصغيرة كدير 200 درهم، فيروز 220 درهم، سطيلة 200 درهم. السطل ديال 20 كيلو ديال الخيال كيدير 650، 750. السطل ديال السطيلة كيدير 750 درهم، 850 درهم، غالبا كيكون الفرق ديال 100 درهم. الصباغة ديال ال satiné السطل كيدير 450، 500، غالبا كيكون السطل ديال 10 كيلو بهذا الثمن هذا، سواء كان ديال كولورادو او ديال استرال او ديال اطلس. غادي ندوزو دابا stico. Stico كاين السطل كبير كيدير 800 درهم، كاينين سطلات صغار كيديروا 180 درهم، السطلات الصغار كيديروا 180 درهم. ال cirage اللي ما كيعرفوش هو ال cirage ديال stico كيدير 80 درهم، بعض المرات تقدر تلقاه ب 90 درهم. الصباغه ديال laqué او الصباغه الزيتيه كدير 550 درهم للسطل ديال 15 كيلو، 600 درهم حتى 650 درهم السطل ديال 20 كيلو. هادو هما الاثمنه اللي كاينين دابا. ومع الاسف كنشوف بزاف ديال الناس ما كيشتركوش في القناه، والقناه بحال هذه على الاقل خاص يكون فيها واحد 10,000 مشترك ولا 20,000 مشترك، ولكن رغم ذلك انا ما عنديش المشكل.